طيب ابو عصو مقصر بشيء؟ فاتح. اتق الله يا رجال. فاتح محله؟ تشغلون المطبخ كذا وازعاج وصجه ولجه عشان ما يصير شيء. تكلموا عن تحضير القهوة، قلنا حتى احنا نحضر شاهي. الله يا اخي تحسب يعني ما عندنا خبره. الله يا الشاهي. يعني ما تحسب. كلنا له مجال. بس أنا ما شوف انا اقول لك حاجة واحدة، سبحان الذي فكر جمع ثلاثة، بلا ميعاد الماء والشاي والسكر، تحضيرهم يحكر البراد. احكر البراد. شكرا. طيب يا اخوان، انتم تفهموا بس اني ما قلت ما عندكم خلفية. انا كنت افيد. هذا حتى لو قلت انت صادق فيها. صدقت ما عندكم خلفية. والله ما عندنا اي شيء. رحم الله امرئ عرف قدره. صحيح والله. نفسه. بس طيب. تعطينا قارب وتقول قهوة وشربها. اهم شيء بس ان نستطعم. في ونسكه؟ في ونسكه. طيب انت الظاهر انك من محبي ال Spanish latte. وش هذا؟ ال Spanish latte. اي والله سكر شوي زايد. تسودي تسودي. وكيكه موجود؟ اي موجود. وين؟ موجود. في اسمه تعرف Spanish latte؟ Spanish latte. موجود Spanish latte. فين؟ وفين؟ فانت الظاهر نوعية. وين طيب؟ موجود عند ابو عصوم. ابو عصوم جالس الى الحين. شو بجلسكم يا شباب؟ عندي بيالة شاهي، اكيد بتلقون طلبات. يا رجال بيالة شاهي. خلاص المخ تبرمج على الاعلانات، اي شيء ايه، اي شيء عبارة اعلانات، كل شيء موجود. لبيه. انا ابو عصوم. شاهي. من قلب عيوف تولع في عيوف. تعال تعال تعال، حط في ثوبك، حط في ثوبك طول بالضبط. ها داخل يحطون هنا حبيبي، فهمت؟ تعال تعال. من قلب عيوف تولع في عيوف، لنجرف الهوى عن طريقه وحرفه، العيوف اللي عيوني لغيره ما تشوف، جادل مطغيه زينة وعقله وشرفه. يا مناحي يا مناحي مناحي يا مناحي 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 منوحي منوحي. اوف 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 اوف، فعالية. وش لو هم صادقين يوقعون مع ابو عبد الله ويظبط امورهم، بس كيف؟ ايوه ما ادري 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 يا حربي، انت ما تعرف تقول ما ادري. افرض ان عليه شيء. سلام. الحين هم راحوا وخلوني احضر الاندومي، كأن الوضع فيها اوف. وش اسمه؟ وش صدق، خليني افكر بيني وبين نفسي دقيقة. شركة معروفة وكذا. ارحب. ابو عاصم ممكن نشوف بيالة شاهي يقدمون القهوة؟ تعال. عندي لك احنا خلاص وقعنا عقد شراكة طبعا، صح؟ اني باخذ الاسم التجاري. ابشر الله بسعدك. وجهك السعيد. اول شهر راح يكون دعم منك، صحيح؟ ابشر. تسلم، كفو يا ابو عاصم. انا عندي مشروع لك في بيالة شاهي. وش؟ تحط معها طال عمرك قهوة. موجودة ترى عندي في المحل الاساسي في. يا سلام، تقدم القهوة تقدم قهوة وتقدم يقدم قهوة وشاهي. إيه؟ ب 40 ريال. يا سلام. مع مكسرات ومع تمر. يا سلام. طيب التركي والكيمكس والامور ذي. فيه قهوة سوداء. تركي ما فيه؟ لا. صدقني يا ابو عاصم التركي لو تضيفه عندك بيجي زبائن. هي المشكلة تركي وكاس ماء غازي. انا احتري العامل يجي، العامل المصري هو اللي بيضبطها، اي هو المختص عندي، لكن اللي عندي بنغلاديشيه، بنغلاديشيه على الشاهي، على الكرك، إيه؟ على السمبوسه، على. طيب. الكرك يطبخ في قدر ولا في غوري؟ لا في الغوري. طيب جرب القدر. انا ترى ما اشتري على انه محلي. إيه؟ واحب الكرك اللي فيه، والكرك اللي فيه ممتاز. إيه؟ لكن انا ما اشتري من القدور حق الباكستاني. يا سلام، هو العلاج. يا سلام صدق. ترى عندي خلفية عن الامور ذي وبنتعالم انا وياك في ذاك. ابشر ابشر، وبضيف لك وتضيف لي ابو عاصم. ابشر ابو سعد، الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. رجوعا حميدا. وشو؟ خليه يفتح live السنابي. صدق عاد ليه ما علمتني؟ طيب شمر يدك الله يعمر السلام. حول ولا قوة الا بالله. راح يصير شيء. ورني شوف بطنك، شوف بطنك. وش الذكاء يعني؟ بطنك مزبلين الحاجة جايين والحين تقولون اسمها. ها؟ وش الذكاء يعني؟ مو جويع، جويع ونص. تحس انك رايب يعني. ربع ساعة، نص ساعة، بعد ساعة. تم. ونسوي لنا اندومي وسختك. والله حلو. ها؟ يا اخي تبيع تبيع البيض على سلاقين. تبيع البيض على سلاقه. تبيع البيض على سلاقه. تبيع البيض على سلاقه. انت ما تعرفها توها جديدة. ايه بس حسيت انها جامدة. يلا عادي، مرة ثانية اسويها فيك ان شاء الله. والله ابطت عليك. رباح يا رجال فقرتوها، الله لا يوفق العدل. الواحد ياخذ له كاس شاي و70 سمبوسة. والله العظيم يا ولد ما يتعشون، اذا يعيشون ياخذون سمبوسة الرجال. وتحسف انها. وشو؟ والله يا ولد يا الربع اتقوا الله في انفسكم فيه. يوميا زين 300 سمبوسة. يا ولد حتى البعاريه ما ياكلون. 300؟ يا ولد ما خلوا يعيش ياكلون. 300 سمبوسة و50 براد. و50 براد. سبحان الذي فكر. الماء وينه؟ الماء. وين الماء؟ عطنا واحد. عطني السكر والشاي كلها. ما فيش، ما فيش. الازرق؟ الازرق ما فيه، وينه؟ والاصفر؟ ما فيه. كان فيه ازرق واصفر. صدق عاد. وربي كعبه. اللي لك عليه. بدينا ختلات يا عيال. شكرا. طيب بخصوص اني حاط يعني الدنيا فايته. يكون هذا هو. صدق ترى اذا بارد في شيء بيصير. يعني احسن الله. لا موجود عنه وسط ذا. لا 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 هذا وزنه تكفى. يا اخوي بتقهوى معنا؟ بتقهوى معكم بس هذا مو شاي. مو شاي. انت متخصص قهوة، انا متخصصين شاي. لو سمحت لو سمحت رجاء خاص، خل شغلنا على جنب. خلاص بس وزنه. لا ولا شوفه، شوف السكر واجد. 70 بريق هناك. يا عيال السكر واجد. انا نبي سكر واجد. احس يكفي. زد شوي. احس يكفي؟ زد شوي. لا خلاص. لا يا ولد ما عليك منه يا اخوي. ما عليك منه يا اخوي. المسلم لا يقرب المسلم. يا الربع الورق ما يا اخوي 1 2 3 17 بريق. اتقوا الله، انا حان كبودكم، حاننا حان كبودكم. انت احسن منا في سواي الشاي. ما يعرف شيء، انت قهوة بس. احسن منا، انت قهوة تخصصك. ارجوك يا الشاي يكفي ولا نزود؟ زود. الجهالة في بني ادم توليها الدبور عشان يقولون تدري لو طريقه غادي يحسب انه متجه. انا متجه يا رجال بس. الجهالة في بني ادم توليها الدبور لو طريقه غاديين يحسب انه متجه، لو طريقه غاديين يحسب انه متجه. الجهالة تعال تعال تعال، هذا بنت الدنويه القهوة هذا لك. ايه دوروا غطاكم بس. قروشنا الله يقروش العدو. ما يعرف الاجبار. مرة شارب لحية وما الواجبة طال عمرك ذي. اندومي. الجهالة في بني يا خل تدخلون مطبخ. اجي انا احس اني قمت انا ابذل خفاء. ها؟ ابذل خفاكم. وسارق. وبعد نكهة. وين جايبه ذي؟ نكهة. تحطه فوق القدر بعد. نكهة الشعرية بالشاهي. بالتوفيق يا شباب. لا غسله يا رجال بفيري وصابون، وبعدين في صابون وفيري. هو خشك ايش نار؟ لبيه. ايش قومها؟ مالك بالشغله صح؟ جديد على الشغلة انت. تعال. منقهر عشان اسوي شاهي وهو عنده. لا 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 بالدنيا لا. والله لو سويت يا شيخ، شفت يا شاهيك نصب الكركه على الشاهي حقك هناك. يلا ضبطني. تشرب ماء انت صح؟ نايم. لبيه. بعد يا ورع. واشتر بعد ها؟ اشتر كانك رجال اشتر. توبه. تعال يا انت متاكد اللي حطيت سكر؟ شوف حتى 18 صح؟ اي يا رجال. ذق ذق الله لا يوفقك. لا سكر صدقني. مستحيل يكون، تخيل. يا سلام، قايل لك الفم مليان وزن. سبحان الذي فكر. سكر؟ جمع ثلاثة بالميعاد. بلا ميعاد، بلا ميعاد. كش على وجهك، تعال بس. الماي والشاي والملح. تعال تعال. ملح! اتق الله في نفسك. الماي والشاي والملح. سكر بس انت ما تفهم. سكر حلو الدنيا سكر. تتوقع جاهز؟ نخليه بدون ما يفوح؟ عشان يجيك خادر، ما ادري ايش يسمونه. لا خادر يفوح. لا يا جماعة نبي خادر. تبي خادر ولا ما يفوح؟ ما ادري انت شو تشوف؟ نشربه بس، اهم شيء شاي. نخليه يفوح بس. هو ما احسه جاهز. ما تغير لونه ولا شيء. ليه ما ذي ما غطست الشاي؟ ليش ما غطست جوا؟ كذا ما كذا ليه؟ ما ادري. هو شوف اللي نعرف انه هو تقريبا شاهي. نقول ان شاء الله انه شاهي. هو ان شاء الله انه شاهي. حطينا السكر والشاي والماء. هذا وش؟ احنا جمعنا ثلاثة بالميعاد، فهمت؟ الماي والشاي والسكر. شبي؟ حط من ذا، حط من ذا. فك شوي. يا اخوي من ذا. فك شوي. حط من ذا. فك شوي. ماني فاك. حلف. فك حلف. فك فك. اذا قال لك فك فك. بتفك ولا لا؟ ماني فاك. انا ما بقرط في يدك. دقيقة بس. طبعا دقيقة. حلمك بحركة. حط هنا، حط هنا. خلاص خلاص. حط هنا. لا ما يضبط، شاهي مع قهوة. حط خلينا نجرب، يمكن يطلع حاجة. خلاص خلاص يدك لا تفك، خلاص خلاص بس بس بس. خله يجرب، خله يجرب. يا اخوي ترى مو بلعبة. جرب. الله يدبل سبتك انت وياه. ها هذه اخرتها، هذه اخرتها. شكرا من ناحية خليتني اجرب. يا اخي انت كسرتها. يا اخوي شاهينا ما فاح. يا ليش ما قالها؟ ما في. بدا والله بدا. شنو فلتر ما فيه؟ ان شاء الله. لبيه؟ وين؟ اتوقع انه بيزين. وش بيزين؟ انا اتحدى انه ينافس شاي فلاح. شوف شاي فلاح بكره تلقى فلاح، تكفى نعطيه الوصفة. طيب عينته وينه؟ وصفه داخل صيدلية. فلتر. وش وصفه؟ وصفه الشاي والماء. بس مو هنا جيب هنا. الباربيكيو وين هي يا اخي؟ هذا غاز ولا يسوي مقلب فينا. امسك، شوف حار، شوف حار، شوف حار. حط يدك. 1 2 3 انا وياك. حجر ورق مقص، اللي يفوز يحط يده. قول والله نحطها. والله انت تحطها ترى. اللي يخسر نشوف كذا هذا غاز ولا لا. يلا حجر ورق مقص. يلا حط انت، انا فايز. حط. ايوه غاز. ايوه نار. حرقني والله. بس والله ما في يا اخوي، ليش ما في؟ ايوه طلعت واحدة. شوف ركز، تجي هنا. انت كيف جيت هنا؟ تعال تعال تعال. لا انت تبغى تجي، انت بتشوف ولا انت عند الشاهد تبي؟ ايش سويت انت؟ انت وش تبي دحين؟ انت تبيني اجيك ولا تبيني تجي؟ تجي ولا اجيك؟ تعال تعال. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. تعال شوف، تعال شوف، شوف بق بق بق، هناك واحدة. اي والله صح؟ صح. ها؟ ايوه. ايه؟ ايوه. يلا رجعنا. اصبر اصبر. بسم الله عليك، بسم الله عليك. وما هذه الضحيكه؟ هنا ضحكت ما حد يشرب معنا الشاهي. ايوه. والله ساشرب الشاي معكم. ولا شاي؟ ساذهب الى خلنا شاي نرجع فلاح. نجرب. روح شاي فلاح. والله نعم انقلع. وش فيه؟ وين البيالات؟ البيالات وين؟ اكيد في شيء، هذا ناوي شيء. ايوه في شيء، اجمع. هذا في شيء، اقعد اقعد اقعد. في شيء يا من حق كذا، فيك شيء انت، تعال تعال، فيك شيء. هذا في شيء، وش فيه؟ هو شيء. تكفى يا ولد. شوف شوف. حيل تقول له امسك. يا اخوي خل يا اخوي هذا شاي ما ايه بس دقيقة خل خلاص. لا لا ادعس رجله، ادعس رجله رجله. الله لا يوفقك. هما المعزة وسط المراح. هو كان ذي رجلك. لا لا ما بعد ما بعد خلاص. ايه انا عبد الواحد ما بعد خلص والله. رجع خلينا نخلص بعدين ناخذه. حار صح؟ توهقت صح؟ اي احسن. وين رايح؟ ايه جيب لنا بيالات معك. بيالات. خلاص خلاص نسوي مذكرة سلام. يلا. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. زين شوي خليه يروح. تعال من هناك. تعال من هناك. الله شوف شوف النجوم في السماء. الله شوف شوف، تقدر تشوف هذي؟ شو شو طالع فيك ذي؟ اتحداه يشوف اني اشوفه. لا اصبر كذا كذا. شوف. تجيك خصم 100 قال اتحداك تشوف. تجيك 100 قال اتحداك تشوف. من هو؟ انت. جالس اشوف. يلا لا فوق سوي مثلي شوف. لا لا ما شفت والله 3 مرات اشوف. اتحداك ما ولا شيء ولا شيء. يلا شوف انت. ما اشوف. من يشيلها؟ نبي نجرب. من يشيلها؟ انا اشيل اخره. والله انها خيانة يا شيخ فلاح. يسوون شاهي والشاهي عندك. كم شاهيه؟ نبي بياله. السنة دي خلينا نشوف الشاهي. في لا ما اشربها جعل والله عافيتي احلى منه. خلينا نذوق بس. عيدان يا ابو عصوم. ها؟ حق عيدان كذا صينية اكل صيني. حقت التحلية ذي. سقى الله. اي بالله حاجة. صب فنجان شفاف نشوف. صب فنجان شفاف. اشوف. اقسم بالله يا شاهي بالمخ. كرك كرك كرك. حبيب اللي خذا قلبي واشقاني. حبيبي انت وياه غبي انت. الله يجعل العافية يا ابو عبد الله. من مسوي الشاي ذا؟ ايش رايك بالله؟ اخس سكر شاي. وش والله رايق. اقسم بالله انها شاي روعه. رايق انا اعرف وش الشاي ذا. ايش رايك؟ هذا على طول لان عنده مسرح. امانه في الذمة. عنده مسرح. ها؟ هنا على طول. ايه مسرح. هذا شاهي المسرى صح؟ نعم. شيء. يا عيال خلصت البيالات ما ذقت الشاهي. تعال هناك بيالات، عن وراك بياله. صح. عيال تكفى خلصوا الشاهي قبل سالم. سقى الله زمان ولا ظن. جيب الكاسات وكانك تبي شاهي، تعال مزينها مناح. زينها. لا زين والله. اخر اخر اخر. من هو؟ شوف يا شيخ، شيخ يا شيخ رعد يا شيخ. رح جيب، رح خذ منه. ما في الا في كاس، خذ عنده كاس. روح اسالك بالله شرك في اللون. والله حلو، بس ان هذا لو يطول بيصير اسود. طلع اللبت. من قالك بيطول؟ انا بنشربه الحين وخلاص. طلع اللبت. الله يا اخي. شوف يا سالم. اوه حبيبا تمنيته معيدا والحقيقة غادت مثل الخيال. هو عدو. نشحذك شاهي ولا يا لا ما حنا نشحذ شاهي يا بخيل. ها ايش رايك؟ اخرب على محل الشيخ. يا شيخ على طاري يوريه مهاراتك عشان تاخذ معك. بس الحقيقة غادت. أمانة وش رايك؟ ايه انت مو معجب. ايه باب الصغير. أمانة وش رايك؟ احنا اللي مسوينه. اوب ايش تبي؟ يبي ساعة عشان شاهين احلى. ها؟ شاهين احلى وشيك مو حلو. وسبحان الذي فكر جمع ثلاثة احلى من ثلاثة فلاح. يلا ثلاثة. اقسم بالله اقسم بالله. شوف اللون، شوف اللون. أمانة مو بأحلى من شاهيك؟ لا لا أمانة. اي والله أمانة لا، ولا هو بحول الله يديم النعمة. ايه بالله ايش رايك؟ ايه لذيذ. فيه نسكة، فيه ويش؟ فيه طعمه حاجة حلوة. والله حلو. يخلي هذه لا ايه وش؟ ايش؟ سالم لا ما تاخذ حقك اقطع العلاقة معي. لا هو اسمع العلم ما به سلامتكم يا رجال. سلامت الله يعافيك وسديد ومطلق يا ابو عصوم، وحياك وحي علمك. تفضل. عندنا موضوع نبي تفضل. يلا نقلع. لا لا هو معنا. لا والله ترى شوف انا اعرف الوصفة والله اللي اعطيها ابو عصوم. وصفه؟ وصفه يا ابن الحلال انت طابخ في صيدلية انت، وش وصفه؟ تفضل. قلت ضيعت المرام سال قلبي من سقى الله زمان راح ولا ظنتي بيعوز حبيبي قلبي وحشني حبيبي انت تمنيته. انا لا شفتك قبالي توقف دمع عيونس فيه واحس النظرة. قسما بالله مع احترامي لك الشديد لا تفهم شيء غلط، مع احترامي لك الشديد بالمثل هذا، انا اسف، انا كذا نفس الشيء. شكرا لك. احسب لك في شيء خلاك تسوي كذا. 1 2 3 2 3 1. كم صارت؟ ناقص 2. كفي؟ ولا 5؟ 5 6 2 6 ولا 5؟ كل ما وقفت ارجع انا تلقى حياتي كلها لذة غرام، لذة غرام. مهما سهر طرفي أو جارت ظروفي أو اشتنى الحرمان تلقى حياتي كلها لذة غرام. وشلون مغني وانت الذي علمتني حبك يا هاجسي، عشقي عيونك اسأل وتلقى الجواب في نظرة عيوني تصوير لأجمل عذاب. ايش دعوه؟ والله صح. انت حاسب حسابي معك. ها شوف انت يا الدودة 44 رجل، تبي اندومي معنا؟ ها؟ تبي اندومي معنا؟ لا والله شبعان. يلا انقلع. لا تعتذر. ما ذقت اندومي منوحي، ما ذقت اندومي. لا والله لا تاكل. اندومي مين؟ اندومي سالم. مين؟ مناحي. بالله شعور للعودة. ايه بس هو شاركنا اليوم، جاب مناحي وسالم، جاب القدر وبضاف، جاب القدر. عاش من قال عيش، جاب القدر من قال عيش. جبته خلاص، سوي لنفسك مش انا، مش انا، هو يسوي لنفسه، خليه يسوي لنفسه مش انا. خلاص خلاص. لا لا خلاص كسبت خاطري. يلا اقسم بالله لو صدق قلبي، اقسم بالله لو ماني بجوع ما تذوقه. هلا ها ها شوفه شوفه شوف شوفه بس. ناحي ناحي مناحي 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 الرجالي مناحي مناحي. ها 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 سلم نصوري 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 نصوري. اندومي اندومي يا عيال. ها شاقني شاقني انا ولعتني اليوم شفته وشافني. شاقني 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 يا غزل ولعتني من يوم شفته وشافني. شاقني شاقني ها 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 من يوم شفته وشافني. شاقني شاقني. علمهم وش تبي وانت تغني. حط اندوم يلا حط حط. شغل غاز شغل غاز. هلا طول على الغاز. سعودي يا سعودي. المويه المويه المويه. هلا هلا هلا. ها صفقة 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 صفقة. ولا خمسة. خلاص خلاص شكرا لك. علوم طلباتك. على شاطئ المطبخ رأيت دجاجة. كسر لا والله. وش فيه؟ يقول من للحين ماني مصدق انه رجع. يا حبيبي وانت عودك خزران. صح بدأت العدوى تنتقل. عادتك. ناحي. يا كذابين وش تبون؟ تصميم. كذابين يا رجل اقسم بالله كذابين. تبو اسف تحمست. ناصر متى تطلع براي من ناصر؟ وش فيه؟ وين الماء؟ شغلة الغاز. حط. هو شاورني عشان ما ينقال، صح ولا لا؟ ايه ذكي يا اخوي بتخلوني اسوي اندومي ولا لا يا عيال؟ كذا اتحمس انا. تحمست؟ كثرت المويه جعلك دري يفقع راسك. كثرت المويه وعماتنا. وش فيه؟ خلاص يلا انقلع. يلا. يلا انقلع. خلاص طلعت. باكر خلاص اطلع. خلاص. إيه. اطلع يلا. انت ما بلاش. سالم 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 الغامدي. شغل غسل. وين؟ ها شوفه شوفه شوف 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 شوف. ها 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 ها. القباص ما بيناه. اما اكتب شغل غاز. لا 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 اصبر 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 طف طف طف. يلا شغل. يا ولد في غاز. تعال شغله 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 بس شغله. طيب مسدس كباس. هو يقبس من كيفه. يا ليه ما قبس؟ يا اخي كان مشبوك يا غبي وصل. يلا شغل. خلص طف ذاك. يا شباب يا شباب يا غبي يا ايوه خلاص يلا. لا مو كذا مو كذا. خلاص يلا يا عيال اطلعوا لو سمحتوا. خطتنا لا تصرخ علي لا تصرخ علي لا تصرخ علي. ممنوعين. علمتك عاد انا وانت افهم. قبل تضرب رايم ثاني مرة. كيفك عاد انت؟ ازرق ولا ازرق. نايف تبغى؟ وشو تاكل معنا؟ ايوه باكل. ليش ما علمتنا؟ ايش اسوي عاد؟ توي انقلع بس. تحط عليه شيء ولا تخليه ساده؟ لا لا بحط عليه بالضبط. ابي الغويص، عرفت الغويص؟ الغويص خير ان شاء الله. روح روح بس روح. تحط جبن. جبن؟ ايه. اقسم بالله، اقسم بمن احلى القسم والذي نفسي بيده ما احط جبن ما دمت انا حيا. ليه ليه ليه؟ بس والله بيصير لذيذ. روح سوي لنفسك. طيب ايش تحط؟ مالك دخل. ما ضمنت. تبي تاكل معي؟ ايوه. مالك دخل فيني، تبي ولا انقلع؟ انا اتمنى انك تقول لا. من اللي ينقلع؟ انت. ان شاء الله ما انت ماكل. زعلت صح؟ لا. زعلت الا ان شاء الله زعلت. لا. اشوف في عيونك زعلت. لا اتوقع زعلت. لا لا زعلت يا شيخ. وجهك وجه زعلان. يا رجل انا اشوفك زعلان. يلا ما ردك. يلا يلا انقلع طيب. لا انا بك زعلان ما بك تاكل. طيب اسمع دام رايحين. انت انا احب الخباثه، ماذا تقول؟ اقول ايش رايكم بدل الملح؟ خلاص اصلح. راح يا اخي روح مني. لا تاكل معي، ما تضمني لا تاكل معي. لا حول ولا قوة. يا ناصر خليه يروح مني قبل ما اسوي لكم اندومي. شوف يا حبيبي. مو عشانك طلعت من ابراهيم ما نقدر نطلعك من القرية. ايوه، يعني ايش نقدر نسوي مثلا؟ نخليك تنام في مجلس الضيافة مثلا، فهمت؟ نخليك تنام. سالم، ناصر انتم. حتى انتم بعد؟ لا لا، روحوا بس هو. حط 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 الثلاجة. حط الثلاجة بسرعة بسرعة لا تشوفه. ان شاء الله تخرب طبختكم يا رب. يا غبي. امسك هذا. بعد واحد بعد واحد. تهربها انت ولا شو الوضع؟ لا هذا غربي عادي. تعال ادخل ادخل، خليني استانس وياك، ادخل. يا من الطيارة مالي ان شاء الله شوي بس. يا رجال سوقها باثنين، تاخذ أربعة، أنا أربعة، أنا خذ. تبي معنا إيش؟ خلاص يوه! الله يشغل العدو، طلع الله يشغل العدو. شوف ما تو ما بعد زان، تبي تذوق ذوق. لا. انا عارفك لو قلت انا لا تذوق ما كان خذت انت، انا داري بس عشان تذكر يوم نحط في كيس نكسره على اساس اني عارفك مبطي، ترى ما اعرفك الا في البرنامج، تكذب علي. ما كنت من اول كنت. لا ما كنت، انت تذكر على اساس اني اعرفك، لا ما اعرفك انا. والله ما ادري زان ولا لا، بس عاد يلا نقول ان شاء الله. هذا وش ذا؟ انت تبي شيء؟ وجه مضغوط بعد. مضغوط بعدنا، ارجوك رجع لا تحطه في وجهك. من يكسح اهواني طيارة ما جيت، طيارة اجيب، طيارة ما تكفى تكفى. هذه رجلك توجعك صح؟ تكفى احسن. لا لا مت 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 مت. اوحشني اي مت. ماني يا اخي شفت انا وياك بعد يوم كذا والله يا اخوي قلبي ما ارتاح لك يا اخي، لا تسلم علي، فكني شرك بس. ليه؟ خليني اسوي الاندومي. أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته في هذا اليوم الجميل، يوم البرايم. برايم وش ذي؟ يلا لا لا خلاص، احنا يا اخوي تخليني اسويه ولا اروح؟ ايش تبي؟ من يكسح هواني. ارجوك رجاء يا فارس. ارجوك رجاء، انت تبي تسوي شيء بس عاد يلا. لا وين؟ لا ما بعد ما بعد ثاني، لا حول ولا قوة الا بالله. علمني كيف اسويها عشان اذا بديت. على طول. على طول. مشكلة تبيع البيض على سلاقينه. حط قهوة. كم يبغى لها؟ 5 دقائق كذا. ما يشوف ما يشوف ما يشوف ما يشوف. روح وتعال روح وتعال روح وتعال. كيف ان شاء الله شكلها كويس. اني ابي الماء شوي، ما احبها ناجحة انا. طيب حط عليها خلينا نقول. اقسم بالله يا محمد شفت لا اصرك. ليه ايش تسوي؟ لا لا. عيال شوف شوف. خلاص يا اخي حمودي خلاص اطلع انا موجود لا تخرب علينا. اعلمك بس. العيال موصيني اطبخ لهم صح؟ جالسوا صحن السفرة. من موصيك؟ العيال سالم وضع، لا عليك يا اهم شيء انا اكل. جهزوا الصحن والسفره بس. بلا اخوه بلا كلام فاضي، جهزوا الصحن والسفره. وين السفرة؟ جيب الصحن الكبير الكبير عشان يبرد على طول. لا انا عشان يبرد على طول وناكل على طول. جهز الصحن. يلا. خذ السفرة خذ السفرة يا محمد. يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 لا. نعم يا لبيك. بدك توجه؟ أنا اللي بوجه مو بنت. في كلام في خاطري، عندي كلام خاطري لك. جاء الله لا يوفقك. أشكر. تذكرت، اقسم بالله اني تذكرت. نزل نزل. ليش تذكرت؟ لا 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 نزل هنا هنا هنا. حبايب قلبي وقروبي اللي كنت اجلس معهم. الله. من غير قصور. نزل هنا والله والله. نزل بس نزل نزل نزل. اخر يدك اخر يدك. والله ما اقسم بالله ما اثق فيك، انا ما اثق في نفسي. ما عاد اندومي حقي. لا خلاص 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 خلاص. روح هناك روح هناك. خله خله. لا لا دقيقة محمد محمد محمد. اقسم بالله ما تاخذونه لو ايش. لو ايش؟ لو ايش؟ والله العظيم لو ينكب خلنا ناكل معك. انا بناكل انا وياكم. لا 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 حط السفرة هنا. جيبوا البيبسي جيبوا. لا لا نبي عاد ما احنا زين. حطها والله اني صادق والله اني صادق اقسم بالله. جيبونا ثلاثة على عددنا ثلاثة. والله يا رجال جيب البيبسي اقسم بالله من حاش رجال. اهم شيء انا اكل. امسك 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 امسك. الاسم الثاني هنا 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 قريب هنا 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 بعيد بعيد هناك عند السفرة ذيك. عندك السفرة شيل السفرة يا رجل لو ما بك تاكل انحشت. حد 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 حد. لا لا ازح ازح. ترى لا اصمخك بعلى اذنك. شيل الصحن. ال group اللي دعمني واشكرهم كل الشكر. ما عليك زود. شيل الصحن. ريان. شريان. عايض الخمر. شريان. ابراهيم الباي. ريان ابو حذران. لا ريان. لا لا لا.